أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وقال لهم خزنتها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم حتى وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها
فنعم أجر فنعم أجر فنعم أجر حيث نشاء فنعم أجر فنعم أجر
وقيل الحمد وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها
وصدق